تطب للبيت، التلفزيون عالي، تباوع للأم حاطه ال headphone بذنها. رقم 4، خالتك تصوبت، تعال عالجها، تعال تعال بسرعة. تباوع للأبو سكران على الفيسبوك. والحرام اسكر وامشي بالمقلوب. السلام عليكم. وعليكم السلام. حبيبي، كرتون مال عصير. اي. شو سعرها؟ 5000، خلينا علي امي. والله والديك، مشكورين حبيبي. عمي، وين تبي؟ عمي عمي عمي. روح اختلي بالغرفة بسرعة بسرعة. ليش؟ المعلم مالك جانا للبيت وانت اليوم غايبة ما مداومة، عيب لا يشوفك. يلا روح جوا. انت روح اختل بسرعة لا يشوفك. ليش ولك؟ لان انا من غبت قلت لهم ابوي توفي واحتمال جاي يعزيني. هذا واحد غبي راد ينتحر، صعد على آخر طابق، شاف الناس التمت، نزل يشوف شكو. كل احنا على هذا الطريق عبود، كل احنا على هذا الطريق. صلى على محمد عبود. حياتي، راح اقول لك على وجبات الاكلة مالتي الخاصة بي. تدرين حبيبه، انا ريوق كاهو قيمر، وغداي قوزي، وعشايه تكه ومعلاق. اتغدى قوزي لعنتين، وهو يا ما يروح وجماعته ياكل لفات فلافل، الله وكيلك، ومن يجينا بريحة عنبة خايسة. السلام عليكم شباب. اذا ما تردون السلام مو طايق. تردون السلام، ما تردون السلام. حسنتي، شو تريدين؟ اروح لاهلي. روحي. طبعا ما تريدني، تريد تخلص مني. ابقي. طبعا تريدني خدامة الك. روحي. طبعا عمو تلعب بذيلك. ابقي. طبعا تريدني خدامة لامك وخواتك. اقول لك هاي ساعتين بعد ما تفوت. Please have mercy. احمد، راح اروح اشتري، تجي وياي؟ ترى تعبان وما بيه حيل، طلع برا وسد الباب. اقول لك ماما، انا حروح اشتري ومن هناك راح امر على صديقاتي. لا يا الكعبة. على صديقاتها. ها اختي القالية بالقاف، يلا مش خليني اروح اوصلك. انت مو تقول تعبان وما بي حيل وقلت لي طلعي برا وسد الباب؟ ها لا لا، كنت الشقة وياك، انت شقة شقة بيناتنا، شقاوات وكذا. يلا يلا امشي، يلا يلا يلا، فضل الوقت امشي. هذا مال خطار مو؟ اي. تحبينه هذا؟ والله دير بالكم. بس اوقفي اوقفي اوقفي، ارجعي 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 ارجعي، والله اذبه والله. لا لا محمد. بالقرآن اذبه. لا محمد، لا، بروح ابوك داعت امرك. بس صبري صبري. ربي يوفقك. لا محمد، لا محمد، لا محمد، والله العظيم. رجعي رجعي، والله شمرة والله شمرة، رجعي بس رجعي رجعي. اي عافية. اي هذا غالي عليك، تحبيه؟ عليك القرآن، على كل حرف. أشمره؟ لا لا، حلفتك حلفتك بكل حرف. راح اشمره. لا. يمه. لا ميدو، لا، حلفتك والله، لا ما يصير، لا لا، وجهك. بين علاوي. قدي رامز. ايه رايك في رامز جلال؟ وايه رايك في اللي بيعمله في برامجه؟ والله الصراحة اشوفه فاول اني، يعني لا يسلم لا يسأل لا يقدر الصحبة. ولك ظل تثرم علينا ابن القندرة ابن الزراب، زين بن زين، انت عليك يا كلب يا ابن الكلب. يما، رايح للقبور السود، تريد تجي وياي؟ يما اعطيني فلوس. ما عندي ولا دينار، مشي ولي يلا. شاطني فلوس المن يما؟ ذني فلوس العالم. يما يا عالم ضاميهن يمي. كل شيء بالبيت ما ظلوا بهاي مشاكلكم، اذا ما اعوف لكم البيت واهج واطلع وما تلقوني بعد. يما باكيد راح اشتري سيارة. وفرحان مو؟ قرة عينك؟ روح شوف اللي ابن خالتك شو اشترى طيارة. امي ذاكي والله شو وقت تصير مثله بس ارد اعرف. عار.